صباح الخير، صباح النور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غتكون عبارة على مقتطفات من الاسبوع الماضي. donc اول حاجة اليوم دوزت ولدي المدرسة ودابا جيت نفطر. هاد الوجبة هادي اللي ولات عندي معتمدة لانني كنت من الناس اللي ما كيفطروش الصباح نهائيا. بالنسبة للفطور ديال اليوم toast intégral ودرت شي شوية ديال الجبن، شوية ديال البيض. بالنسبة للبيض راه كنطيبو شي شوية خضيضر، غير اليوم داز ليه شي شوية الطياب mais ماشي مشكل. شوية ديال tomates cerises و l'avocat. وبالنسبة للمشروب فانا من عشاق ديال الشاي، فما كيخطانيش ضروري اتاي صباح وعشية. voilà، بصحة والراحة. كي دايرين عندكم الاجواء؟ باقي عندكم شي خريف؟ دخل الشتاء؟ حنا مؤخرا كاع الاوراق ديال الشجر طاح ما شاء الله. الاجواء الشتوية بدات كتبان، و d'ailleurs غادي تبان غير في الصوت ديالي. بدا la grippe، بداو دوك الامراض ديال هاد الوقيته هادي. الله يشافي الجميع والله يشافي جميع المسلمين يا رب. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الفكرة ديال هاد ال cadeau. الناس اللي متبعيني عارفين كنت عندي بنوته، دابا العمر ديالها 4 شهور ما شاء الله، ومازال كنتوصل ب les cadeaux من عند الحباب ومن عند الصحاب. donc الفكرة ديال هاد ال cadeau هذا عبارة على هاد nounours وجامعين واحد ال pack ديال les couches وواحد des produits cosmétiques ديال les bébés، من كريم الحفاض، كريم ديال الجسم، crème faciale و gel douche وشامبو. هاد la marque سميتها ويليدا. صراحة انا déjà كنت شفتها ولكن ما عمري ما استعملتها، و اول مرة غادي نستعملها لبنتي. pour le moment مازال ما عرفتش زعما واش مزيانه ولا لا، ولكن فاش سولت عليها فعندها réputation زوينة والناس كيهضروا عليها زوين، و surtout الناس اللي ما كيبغيوش الريحة في هاد les produits هادو cosmétiques فغادي يعجبكم لانه بدون رائحة. بالنسبة لهاد les couches جمعتهم في ديك الشبيكه اللي لاصق فيها داك الدبدوب، وهاد les produits غادي نجمعهم في هاد الشبيكه هكا باش يبقاو مجموعين. d'ailleurs راني كنوجد la chambre ديال بنتي، donc مازال كنتقدى في ال matériel. une fois ان شاء الله غادي نقادها غادي نشاركها معكم اكيد. مؤخرا وليت كنلاحظ بلا شعري ولا كيطيح بزاف بزاف، عدة أسباب من بينها فصل الخريف اللي كيطيح فيه الشعر بزاف بزاف، و الأعراض ديال ما بعد الولادة. فاليوم قررت نجي عند الكوافور ديالي نهتمو بشوية بالصحة ديال الشعر ديالنا. donc غسلت ليا شعري، appliquينا واحد الماسك، و من بعد دزنا نقطعو الشعر باش يعطيني شوية ديال ال volume، و درنا شوية ديال ال brushing كنتكسفوا على الحالة. donc بالنسبة للشعر ما قطعتش شي حاجة كبيرة، ولكن النتيجة كانت les soldes بداو، فقررنا نمشيو لبرشلون. قبل ما نشدو الطريق قلنا ناخدو شي حاجة ناكلوها معانا، ما قدرناش نجلسو نتغداو sur place حيت vraiment النهار ولا كيدوز دغيا دغيا. donc قلنا نستغلوا الوقت وناخدو معانا شي حاجة déjà واجدة. وشوفوا معايا الاجواء البنات كي دايرة، الريح والبرد يا سلام. donc اول محل دزنا ليه c'est Zara Home، donc دزنا نشوفو des chemises هكا des pantalons لراجلي، ومن بعد دزنا لل Primark. بالنسبة les soldes في Zara فما كايناش شي حاجة كبيرة، اما بالنسبة لل Primark ف vraiment كاين ما يدار، غير هو البنات خصكم بزاف ديال الوقت حيت الدنيا عامرة و vraiment كلشي مرون وكلشي في الارض، donc خص vraiment الوقت والكانه surtout. من بعد دزنا ناخدو un petit café هكا نردو به المزاج، وهكا des petits croissants معاه، و voilà بالصحة والراحة. قفال. وصباح الخير ونهار جديد. اليوم جيت نشارك معكم هاد les gants اللي جاوني مع ال carrito اللي عندي ديال بنتي. Donc sinon الناس اللي ما عندهمش ال pack في ال pack ديال الكارو ديالهم تقدروا تاخذوهم à part وهكا تستعملوهم تسخنوا بهم يديداتكم، surtout في هاد البرد هذا. من بعد ما شاركت معكم l'unboxing ديال Thermomix TM7، هاد l'appareil العجيبة اللي يلاه وصلتني مؤخرا، غادي ندوزو دابا ن installer ونديرو ليه بلاصة في الكوزينة، ندخلو المعلومات ديالنا ونشعلوه ensemble. واحسن فقره هي هادي فاش كنحيدو ديك الغشا ديال البانطايا. Donc voilà، حنا غادي نشعلوه ensemble، غادي نتبعو les instructions اللي غادي يطلبوا منا، نقادو la mise à jour ديال l'appareil، ومن بعد كلشي ساهل. كتدخلوا الويفي ديالكم، كت connecter وه، كتدخلوا الاسم ديالكم، اللغة اللي بغيتو تستعملوا بها l'appareil، والبلد اللي نتوما عايشين فيه، باش كيخرجوا لكم les recettes اللي عندهم علاقة بداك البلد. من بعد هنا كيعطيوكم des conseils، اللي نصائح اللي خصكم، شي حويجات اللي خصكم تفاداوها باش l'appareil ديالكم تبقى سليمة. وغادي ندوزو دابا ن installer و l'application ديال Cookidoo، هاد l'application اللي فيها الالاف ديال les recettes. وشوفوا هنايا العرام ديال les recettes، تقدروا تجربوهم و تستعملوهم facilement. Donc voilà، هنا البنات غادي نطفيو ال Thermomix ديالنا، ومن بعد غادي ندوز نستعمل ال Thermomix ديالي لاول مرة، وغادي نجربوا واحد la soupe. Donc غير باش كما كنقولوا باش نحيدوا الدهشة و نبداو ن maîtriser و هاد l'appareil هادي. Alors بالنسبة لهاد la recette هادي فكنت déjà مسجلاها في Cookidoo. Cookidoo كتختاروا كاع les recettes اللي غيعجبوكم، كتقادوا واحد la liste، بلاصة les pizzas كتحطوا فيهم les pizzas، بلاصة واحد البلاصة كتحطوا فيها les pâtes، واحد البلاصة كتحطوا فيها القطاني مثلا. وكاينين بزاف ديال les recettes مغربية 100%. Alors من بعد ان شاء الله ونوريكم كيفاش تقادوا هاد les recettes هادو، كيفاش ت classer وهم عندكم، وكيفاش تقلبوا على des recettes مغربية، حيت الا كنتو مسجلين بال pays Espagne ما غاديش يخرجوا لكم. المهم ان شاء الله من بعد وغادي نهضروا التفاصيل على هذا الموضوع هذا. و من بين الحوايج اللي صراحة انا ساعدوني بزاف بزاف c'est que هو تسريع ديال الوقت ديال الطياب ديالكم. فعوض ما تبقاو ساعة ونص حتى لجوج سوايع في الكوزينة، فكتقصروا المدة ديال الطبخ ديالكم باش تستغلوا الوقت ديالكم في حويجات اخرين. Donc voilà البنات، la soupe ديالنا هي وجدات، غادي ندير لها غير le mode réchauffer باش نسخنها شي شوية، نزوقها شي شوية بالحبق ونزيد شي شوية ديال التميرات، وهي العشيوه ديالنا وجدات في فرمشه عين. Donc نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo تكون عجباتكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديوهات جاية على القناة. ما تنساوش تخليو ليا commentaire و like في الفيديو الى عجبكم، ونتلاقاو عما قريب فيديوهات جديدة على القناة، نشارك معكم des recettes جداد ديال Thermomix الا بغيتو. و voilà، بصحة وراحة وليلة سعيدة ومع السلامة.